طيب دي مقارنة بسيطة ما بين ال VRF system وال split system. أول حاجة بنقارن بيها ال lifetime. هنقول إن ال lifetime expected لل VRF system من 15 ل 20 سنة، في حين ال split system ال expected بتاعه من 7 ل 10 سنين بس. عندي ال noise level سواء indoor أو outdoor unit بيبقى في ال VRF system أقل من ال split system. طبعا في ال outdoor بيبقى أكتر. الالكتريكال كونسبشن طبعا اقل بكتير جدا، خصوصا في موضوع البارت تايم، نتيجة ان انا عندي variable speed درايف للكمبريسور. الكمبريسور بتاعي انفرتر تايب، فبالتالي بيقلل الحمل بتاعه بيعليه على حسب المتطلبات بتاعته، في حين ان السبليت سيستم بيشتغل اون واوف بس، فبالتالي الكمبريسور بتاعه دايما بيبقى شغال على الفول لود بتاعه. الانستليشن مفيش اختلاف كبير، هنا بيبقى لايت ويت وكومباكت. هنا لايت ويت الاوزان قليله، بس طبعا عندي هنا الاوت دور بيبقى لو سيستم كبير او مكان كبير بيبقى موجود. هنا بيبقى كومباكت شويه، الاوت دور اصغر شويه، وبالتالي واخد مساحه اقل ووزن اقل. الفوت برنت طبعا هنا بياخد مساحه اقل، وهنا بياخد مساحه اكتر عشان عدد الكوندنسرز كتير. الديزاين فلكسبيليتي طبعا في الفي ار اف عندي فلكسبيليتي عاليه جدا، ان انا اقدر اعمل على سنجل كوندنسنج يونت احط عليها كذا اندور يونت بديفرنت كاباسيتي وتايبس، في حين ان السبليت سيستم بيبقى سنجل كوندنسنج يونت بتبقى كونكتد ل اندور يونت واحده. طيب الاندور يونتس تايب مفيش اختلافات كتيره، كل الاشكال اللي موجوده الداكتد كونسيلد والديكوريتيف والكاسيت موجوده في الحالتين. الكنترول سيستم طبعا عندي هنا بيبقى عندي كنترول بانل وعندي بي ام اس سيستم، كل دول اقدر اربط عليهم، في حين ان السبليت سيستم بيبقى اندبندنت كنترول، بمعنى ان هو في سيرموستات وفي بيفصل على اساسه، وفي ريموت كنترول بياخد منه السيجنال، غير كده ما اقدرش اتحكم فيه. الكنترول ميثود بتاعتي هنا ميديوليتنج، بقلل وازود حمل الكمبريسور بتاعي على حسب الحمل اللي موجود جوه، في حين ان السبليت سيستم هو بيشتغل يقوم يوصل لدرجة الحرارة يفصل اون واوف بس، ما عندوش اي نوع من انواع الموديوليتنج او الكنترول يعني. البارت لود طبعا هاي افشنسي جدا في الفي ار اف سيستم. السبليت ما يعرفش حاجه اسمها بارت لود، هو بيشتغل على الفول كاباسيتي ويفصل. الانيشال كوست طبعا الفي ار اف سيستم بيبقى اعلى كتير قوي من السبليت، في الاغلب بيبقى حوالي 3 اضعاف السعر. طيب دي كانت كومباريزون بسيطة كده ما بين التو سيستمز، بحيث لو انت بتقرر تختار ده ولا ده تبقى عارف ايه اهم الفروقات ما بينهم.